يا رب أنت رجائي في الملمات، نور الهدى يسري إلى قلب الثابت. اغفر ذنوبي وارحم ضعفي دائما، واجعل حياتي طاعة في كل وقت. يا واسع الرحمات، يا غافر الزلات، إليك أمضي خاشعا بالدمعات. زدني يقينا واملأ القلب سكينة، وارزق فؤادي لذة القربات. يا رب لا تكلني إلى نفسي أبا، واكتب رضاك لي مدى الأوقات. أنت الكريم وأنت خير معين، وبختارك تحيا جميع اللحظات. ثبت فؤادي عند كل فجنة، واجعل لساني عامرا بالدعوات. حب القرآن يضيء دروبي، ويهدي حياتي نحو الجنات. يا رب أرزقني حسن الخاتمات، وأكرمني بالفوز والرحمات. إني ضعيف وأنت رب قادر، فاقبل دعائي في السحرات. وانت السلام منك كل سلام، وبنورك تزهو البريات. يا رب قربني إليك دائما، وأبعد عني طرق الغوايات. اجعل صلاتي قرة لعيني، واغسل فؤادي من الخطيئات. يا رب أرزقني صدقك وكلي، وأعني على فعل الخيرات. في كل يوم أزداد حبا لذكرك العذب والآيات. يا رب أجمعني بالمصطفى في جنات الفردوس والدرجات. أنت الرحيم بكل عبد، وتجيب دعوات المنكسرات. لا ملجأ إلا رحمتك، ولا نجاة إلا بالطاعات. فاملأ حياتي نور إيمان، واكتب لي خير الأمنيات. واجعل ختامي ثمير ختام، وارفع مقامي في الجنات. وصلي وسلم على نبينا
يا رب إني جئت بابك خاشعا أرجو رضاك ورحمة وغفرانا. أنت الكريم وأنت خير مؤمل، فارحم فؤادا تائبا دتمانا. يا رب طهر مهجتي من زلتي، واجعل حياتي طاعة وإحسانا. سبحان ربي ما أعظم آلاءه، ملأ الوجود محبة وأمانا. الحمد لله العظيم إلهنا، هو خالق الأكوان والإنسان. لا إله إلا الله وحده، نور القلوب وهداية الحيران. صل الإله على النبي محمد، خير البرية رحمة الرحمن. واجعل كتاب الله نور دروبنا، عظ إلهي محبة واطمئنانا. ثبت خطانا نحو خير عبادة، وارزق قلوبا صادقات الإيمان. واختم لنا بالحسنات جميعها، وأجر عبادك من لظى النيران. في جنات الفردوس نجمع أهلنا، ونرى الكريم بفضله ممانا. آمين يا رب العباد جميعهم، أنت المجيب لدعوة الإنسان. اللهم اغفر لنا وارحمنا، يا رب أنت مولانا. إليك نسير قلوب خائشعة، وبنورك تهتدي الأرواح. يا واسع الرحمة والعطاء، أغسل قلوبنا بالتقوى. ثبت أقدامنا على الحق، واجعل القرآن ربيع قلوبنا. نور دروبنا بالإيمان، وأكرمنا بحسن الختام. يا كريم يا رحمن، ارزقنا صدق الإخلاص، واجعل أعمالنا خالصة لك. أغفر زلاتنا كلها، واستر عيوبنا برحمتك. ارفع درجاتنا في الجنة، واجعل الفردوس مأوانا. ارحم والدينا أجمعين، واغفر للمؤمنين
يا سامع الدعوات افتح لنا أبواب الخير وأغلق عنا أبواب الشر اجعل قلوبنا مطمئنة وأنزل علينا السكينة وارزقنا حسن التوكل ولا تجعل الدنيا أكبر همنا بل اجعل الآخرة مقصدنا وارزقنا لذة النظر إليك يا غفور يا ودود إليك نشكو ضعفنا وأنت حسبنا ونعم الوكيل نسألك الثبات حتى الممات وارزقنا صحبة الصالحين واجعلنا من عبادك الشاكرين ولا تكلنا إلى أنفسنا لحظة الوحدة يا رب أنت المناد وأنت الرجاء وبك نحيا ونموت نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من النار اجعل خاتمتنا شهادة وثبت ألسنتنا بالحق وأكرمنا برؤيك نبيت زرى واسقنا من حوضه شربت لا نظن بعدها أبدا وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين. يا رب إني إليك جئت تائبا فاغفر ذنوبي إنك الغفور الرحيم. قلبي يناديك في سكون الليالي وأنت تعلم سر نفسي وخفاياها. زدني هدى وثباتا في الحياة واجعل كتابك نور دربي دائما وارزق فؤادي خشية ومحبة واجعل لساني ذاكرا لك أبدا. يا واسع الرحمة يا كريم أنت ملاذي في الشداد كلها فارفع عني كل هم وكربا واكتب لي الخير حيث كان وارزقني حسن الخاتمة يا رب واجعل حياتي طاعة ورضا وكرمني بصحبة الصالحين وثبت قلبي على دينك الحق واجعل دعائي مستجابا دوما وأكرم بي بالنظر إلى وجهك الكريم.
يا رب لا تكلني إلى نفسي، فإنني عبد ضعيف فقير. أنت الرحيم وأنت النصير، فاغسل الخطايا بماء الرحمة، والبسني ثوب التقوى والإيمان، واجعل القرآن ربيع قلبي، وشفاء صدري ونور بصري، وأعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك في كل حين. يا رب ارزقني صدقا نيات، أخلص عملي لوجهك الكريم، ولا تجعل للدنيا في قلبي سلطانا، واجعل الآخرة أكبر همي، وأدخل لجنات النعيم مع الأنبياء والصالحين، واجعل لقائي بك أجمل موعد، وارض عني يا أرحم الراحمين، إنك سميع الدعاء قريب، وعليك توكلت وإليك أنيب. سبحانك ربي ما أعظمك، والحمد لله في كل حال، ولا إله إلا الله وحده، والله أكبر كبيرا. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين يا رب العالمين.